السلام عليكم، بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله قاع تكونوا بخير ومهنيين، ان شاء الله قاع صحتكم لاباس. نرحب بكم في قناتي. اليوم راني جيت وجبت معايا وصفه هي قطع ورمي. قطع ورمي طبق قديم، وصفه قديمة تاع زمان، وصفه يديروها مناطق القبائل. هي وصفه اقتصادية وسهلة، تمتم تندار في وقفه، نطيبوها ونطموا العائلة، تنتكل تمتم. هذه وصفه تنتكل تمتم، ان شاء الله تعجبكم. نبداو بسم الله، نبداو على بركة الله. بسم الله. عندي العجين، شفتوني شحال نقطع عجنت العجين تاع المسمن، عجينه وكورتها هكذا بولات هكذا. عندي درسه راس لاباس به تاع الثوم، درستو بالملح ودرت له فلفل دريس، خاطرش هاد الاكلة تحب الحار. غرفة معمره تاع طوماطيش مصبره، هنا زوج حبات طوماطيش سكرفشتهم هكذا، ملح فلفل كحل. من بعد نزيد لها واحد المكون سحري اللي يزيد لها البنه، بنه على بنه، ومن بعد تشوفوه باش تجي بنينه خير وخير. نبداو بسم الله على بركة الله. ندير شوية زيت، هاد الوصفة ما تحبش بزاف ليدام، شوية برك خاطرش العجين تاعنا نقرصوه بالزيت. ندير توم، انا نديرها هكذا، الطريقة اللي نديرها هكذا تعجبني، وكاين بزاف طرق تاع قطع ورمي، كل جهة كيفاش يديروه. نشعل النار، ندير كلش، ندير طوماطيش مصبره قبل هكذا، ما نديرولهاش بزاف حتى تجينا قارصه قارصه هكذا، شوية باك نقليها في هذيك الزيت باش تنقص لها l'acidité. نزيد لها فلفل عكري هكذا شوية برك، شوية فلفل كحل، فلفل كحل نخليه من بعد نزيد فتيته مع الاخر. هاي تقلات، نزيد الطوماطيش ديالي، طوماطيش تاع الحب، ونمرقو. اسهل من هكذا ما كاش. نمرق بالماء دافي، هاد الوصفة تحب بزاف المرقه، ما لازمش تخدعكم، مليح كي تجي فيها المرقه. هاوليك السر اللي قلت لكم عليه، فتيته شحمه، انا ندير شوية برك، شوية شحمه هكذا، نزيد لها البنه، واحد البنه اللي يعطيها لها. نقطع ورمي ديالي، واللي ما يحبوش ياكلوا شحمه ما يديروش، معليش. انا دوك نخلي la sauce تاعي طيب ومن بعد نكمل. المريقه تاعي طابت، دوك نبدا نقرص القطع ورمي ديالي. العجين ديالي ريح يا اخي، شفتوني شحال من خطره عجنت، درت العجينة تاع المسمن. بسم الله. القطع ورمي ما نحلوهش مليح رقيق رقيق كيما المسمن، انا ما نحبوش رقيق بزاف، نحبو شوية خشين. نبروفيتيو هكا في الشتا كي نتوحشو هاد الاكلات تاع البرد، من داك نديرو هكذا. نرفد هادوكا هاي ليك، نقطع ورمي ديالي. ندخلها لداخل. انا كنت درت حبيبات باش نقص. نزيد هذه قدامكم. ومليح ديروه في حاجة واسعة، طنجره هكذا même تكون ماشي طالعه بزاف، طنجره واسعة فمها واسع باش تجيكم سهلة الخدمة. نكمل الوصفة تاعي، نكمل قطع ورمي تاعي هكذا، ومن بعد نشوفوها كي طيب. قطع ورمي تاعي خلاص هاوليك، راني كملت قرصت كاع هذاك العجين ديالي. وما تخدعكمش، لازم نخلو فيها مريقه هكذا خاطرش تشرب. ها هذا كاع تشربو من بعد. واللي يحبوه ناشف، اللي يحبوا قطع ورمي ناشفة على هكذا يزيدوا ورقة، تزيدي وحده تجيك سوا سوا. نطفي عليها، نزيد لها لمسه صغيرة تاع فلفل كحل. هايليك اكله صحية. قطع ورمي ديالي هايليك، شوفوا اي طابت، كملت طفيت لها كما شفتوني، وجات بنينه وحريوره تاع وقتها تاع الشتاء. نتفكروا مليح من داك، نتفكروا هاد الاطباق القديمة تاع بكري. هذا طبق يديروه في مناطق القبائل كما قلت لكم، والبنه تاعو وحدها يندار في زمان الشتاء، تدور عليه العائلة كما قلت لكم، تدور عليه العائلة. نطمو وشنو هو يطيب، ينتكل تمتم مليح، ينتكل تمتم كي يقعد هكا بالمريقه ديالو. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. انا فكرتكم، انا فكرتكم في هذه الوصفة قديمة وفي وقتها تندار في الشتاء، يديروها في الشتاء كي يكون البرد هكذايا. نتلاقاو في فيديو جديد، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.